عيسى صباح الخير. صباح الخير طلال، وصباح الخير أيضا للمشاهدين الكرام. نحييك من هنا من المركز الوطني للإنذار المبكر من المخاطر المتعددة، حيث العمل والمتابعة على رصد الحالة المدارية في بحر العرب المسماة كيار، والتي بدأت تأثيراتها غير المباشرة بالظهور على سواحل السلطنة، بالتحديد في محافظة جنوب الشرقية بما يختص بالأمطار. أما بما يختص بمد البحر فتأثيراتها قد بدأت منذ يومين في عدد من محافظات السلطنة. العمل هنا طلال عمل كبير وجهد مبذول من قبل المختصين في المركز الوطني للإنذار المبكر في رصد هذه الحالة ومتابعتها ومعرفة التصانيف وقوة قوة هذه الحالة، ومدى أيضا تأثر سواحل السلطنة بهذه الحالات، التأثرات المباشرة والتأثرات أيضا غير المباشرة. العمل كما ذكرت وكما نشاهد الآن في الصورة عمل كبير يقوم به المختصون في المركز. هناك أيضا العديد من الخرائط التي تشير إلى هذه الحالة المدارية، قراءات متعددة، قراءات متنوعة، كل ذلك لإعطاء النتيجة الدقيقة لهذه الحالة. للحديث أكثر ولمعرفة آخر التطورات المتعلقة بكيار، معنا الآن محمد بن حمود السيابي، أخصائي أرصاد جوية بالمركز الوطني للإنذار المبكر من الخطر المتعددة. أهلا بك أستاذ محمد. نتحدث عن آخر ما تشير إليه الأقمار الصناعية بما يخص الحالة المدارية كيار. نعم، لا يزال الإعصار تصنيفه من الدرجة الثانية، بسرعة، يعني سرعة الرياح حول المركز لا تزال من تحت تقريبا من 85 إلى 91 عقدة. يبعد المركز حاليا عن رأس المدركة حوالي 475 كيلومتر، كذلك عن جزيرة نصيرة يبعد تقريبا 436 كيلومتر تقريبا. لا يزال في التحرك بس على الغرب. بعد حوالي تقريبا راح هناك يكون انعطاف الى الجنوب الغربي، وخلال الساعات القادمه باذن الله هو بدا حقيقه في الانحراف الى في اتجاه الجنوب الغربي بمحاذاه السواحل، يعني حسب توقعنا يكون بسواحل السلطنه. خلال الساعات ال 24 ساعه نحن توقعات ان شاء الله انه يستمر في التحرك باتجاه الجنوب الغربي. نعم. أيضا بما يتعلق بالتأثيرات غير المباشرة، تشير الإشارات هناك أن هناك تأثيرات غير مباشرة بما يتعلق بمد البحر، وبما يتعلق أيضا بأمطار متفاوتة الغزارة سقطت في محافظة جنوب الشرقية. نتحدث عن هذه التأثيرات. نعم، بكل تأكيد كانت هناك من أمس كانت التوقعات تشير إلى أن باحتمالية أن تكون تأثر الغير مباشر على جنوب الشرقية بالتحديد، وحصلت أمطار كانت أمطار خير وبركة، سجلت في رأس الحد تقريبا ما يقارب من 12 ملم. كذلك في صور وفي قلهات بعض الأمطار كانت حاضرة. توقعات خلال ال 12 ساعة القادمة أو 6 ساعات القادمة استمرار هذه الأمطار في التأثيرات الغير مباشرة على جنوب الشرقية، وكذلك على محافظة مسقط على شمال شرق محافظة مسقط اللي هي قريات والمناطق هذه راح شهدت بعض الأمطار الخفيفة. توقعات خلال الساعة 6 ساعات أو 12 ساعة القادمة إن شاء الله التأثيرات الغير مباشرة بالأمطار راح تشمل حتى محافظة الوسطى. بالنسبة للبحر، البحر لا يزال التوقعات كما كانت أمس واليوم، و من 6 إلى 8 أمتار تقريبا إلى 5 6 أمتار موجود على سواحل بحر العرب. بحر عمان نفس الشيء من 3 تقريبا إلى 3.5 أمتار موجود. توقعات لا تزال. المد البحري، واللي أحب نقول أن المد البحري اليوم حصل السيناريو نفس السيناريو اللي كان أمس. اليوم بالليل إن شاء الله نفس الشيء، التوقعات أنه يكون خروج البحر إلى مسافات أعلى وارد بشكل كبير جدا، نفس السيناريو اللي حتكرر لأمس واليوم. كم قد تصل يعني